السلام عليكم، اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في قناة عبدو فلوغ. معنا السي عبد اللطيف، قول لي. مرحبا. قول لي الراي ديالك، نعم سيدي، في هذه الاجواء ديال ظهر خشب، كيف كتبان لك هذه المناظر الطبيعيه؟ تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم الاخوان. يعني اجواء، شنو نقول لك، الاجواء رائعه، ويعني هذه سنين ما عشنا هذه الاجواء، ويعني والحمد لله على الشتاء وخيرات ربي، الماء موجود، ما الانسان ما يبقاش يعاني من كانوا كيقولوا الجفاف وكذا. يعني الصراحة الله واحد الاجواء رائعة جدا. تبارك الله عليك السي عبد اللطيف، تبارك الله عليك السي عبد اللطيف. عطانا الراي ديالو في هذه الاجواء ديال دوار دار الخشب. انتم كتشوفوا معنا الجو كيف كيبان، شوفوا الطبيعه، تبارك الله ما شاء الله. دابا نخليكم مع الطبيعة وشوفوا هذا الجو كي داير. يلا تبارك الله عليكم، شوفوا الطبيعة كي دايرة. كيف ما شفتوا درنا الحوار مع عبد اللطيف بالقايد. دابا شوفوا معنا الطبيعة كي دايره. هذا هو دوار دار الخشب، هذه الجامع، وهذا كيقولوا له التشار، وهذه الحومه هذه سميتها عين عرصه فين كيسكن عبد ربه. هذه جالز، هذا هو واد امزاز. شوف معنا دابا رحنا في الكدوه، كنصوروا هذا الفيديو من الكدوه. هذه هي اللوطه. يا الاخوان تبارك الله عليكم، تحياتي لكم، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.